السلام عليكم، أنا اسمي زينة دحمو ريحانة، في عمري 4. زينة، راكي تروحي تقراي؟ أنا نروح نقرا عند أنستي نادية، وكي نكون رايحة نقرا بابا يدير لي les vidéos، story، تصاور. بابا اللي عاوني شوية في les réseaux، في les فيديوهات. وباباك يعاونك شوية ولا بزاف؟ بزاف بزاف. les vidéos كيفاش تصوروهم؟ توجدوا لهم من قبل؟ أنا في les vidéos spontanée نام، نهدر، ناكل. واش بنتي؟ واش بابا؟ واش راكي؟ لاباس. الحمد لله، واش راكي ديري؟ أنا راجع عند غدوة عندي الاختبارات وماما حلفت فيا نكونوا قادرين نديروا فيديو وحدنا وحدنا. كي تكوني برا يعقلوك الناس؟ هم يعقلوني ويبوسوني ويعنقوني ويكومنتيو لي ويقولوا لي زينة، انت شابة، انت عاقلة، انت يا شاطرة. هم يحبوني بزاف بزاف بزاف. صح، بيناتنا ديري les bêtises في الدار؟ انا ندير شوية بزاف les bêtises، نكسر، نرمي الحوايج تاع الخزانة. وتحبي بابا اكتر ولا ماما؟ نحب بابا كتر كتر كتر، ماما نحبها شوية هكا parce que دايما تضربني وما تشريلي. قالوا لي تعرفي طيبي زينة، صح؟ ايه، نعرف نطيب بزاف بزاف، نعرف نطيب الدجاج، المقارون، بطاطا، روز، اللحم. واش راكم رايحين ديروا العشاء؟ لوبيا الصوص الحمراء. وهنا واش درتي؟ قطعت البصل وقطعت الطماطيش وقطعت الزبدة. لا. ومازال ندير زيت والمرفوع تاع الدجاج. شفت ماما طيب، بعد تعلمت من قلبي. تعلميني نطيب. نحكموا الدجاجة، نقطعوها ونديرو داخلها viande hachée، الجلبانة والروز. بعد ذيك ندخلها طيب، كي طيب مليح مليح ترفدها من البايو ومن بعد تيك تاكلها. même الحال نديرو في السنيوة، والدجاج يديرو في السنيوة وتحطهم يطيبوا، كي يطيبوا مليح مليح تنحيهم وتاكلوا bien. وفي رمضان تعرضيني نفطر معاكم؟ في رمضان نعرضك، نحط لك البوراك، الشوربة، la soupe والجازوز وال jus، كلش نحطولك. في رمضان واش دير زينة مور الفطور؟ في رمضان كي نكملو رمضان ناكلو، نوضو نصليو انا وماما ونروحو نقعدو في ال fauteuil، نقصرو، نشوفو هذاك المسلسل اللي فيه طاطا ماما مونيا اللي نحبها بزاف بزاف كتير. وزينة، صح راكي حافظة القرآن؟ بسم الله الرحمن الرحيم، إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات الصائمين والصائمات الحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. باي باي زينة، وصحة فطوركم كامل. يعطيكم الصحة، كانت زينة معكم دحمون، وانتوما تاع قلبي، بحبكم بكتير كتير كتير، بحبكم كتير كتير.